اخوات السلام عليكم. نتمنى يكون الجميع بخير ولا خير بصحة جيدة. كيف وعدتكم ندير الفيديو اليوم حول نوع بالاحرى من الدراسة اللي مهمة واللي فيها يعني العمل والدبلوم ديالها. الا مشيتي بعيد كاين دبلومات فريمون ان دبلوم بريستيجيو هو ديال ليكسبرتيز كونطابل. بطبيعة الحال هذا الدبلوم كيطلب 8 سنين، ولكن في الوقت نفسه في الاحرى 5 سنين، لانه من بعد تكون سالاريي وبل يمكن تكون غير 3 سنين وتكون سالاريي وتستمر في القراءة ديالك وانت حاصل على كتخلص في لو بريفي خدام وكتستمر في القرايه ديالك. بطبيعة الحال هذا الدبلوم كيشبه في إلى حد ما هو الدبلوم كونطابل دي جيستيون والدبلوم سوبيريور ديال لا كونطابيليتي دي جيستيون، وفي الاخير كيف قلت لكم الاول فيه 3 سنين والاخر عامين، ومن بعد مع نيكسبير كونطابل كتبقى 3 سنين. بطبيعة الحال اللي مهم اللي بغيت نقول لان كيوقع الكلام هاد لي ديبلوم اللي قلت لكم عليهم دي سي جي ودي اس سي جي ودي او سي مهمين في العمل وجيدين وكتحصل على العمل. وهذا لا ليكيفالون ديالو دي سي جي ديبلوم دو كونتابيليتي ديال ليكيفالون دو ليسونس، ولكن الا عندك ليسونس من جامعة على سبيل المثال وبغيتي تخدم جيد تجبر العمل وبصعوبة، ولكن هذا كتجبر بواحد الصالير على الأقل ما بيش في البداية كيبداو 1500 1600 2000 وبداو يطلعوا، وانت كتستعد كتوجد هذا. ونقول لكم شنو كيقراو، شمن مواد كيقراو وكيفاش كيحصلوا على الدبلوم ديكسبيرتوز كونطابل ولا الدبلوم الثاني ولا الاول. بطبيعة الحال هناك مواد اللي خص تكون هنا غندير واحد الباراليل مع الباس ديال لا ميديسين، لان هذا هو السميه اللي ولات عندها ولا لاس باش ما يضيعوش الناس اللي سقطوا في بروميير اني الميديسين. الكثير كيقول بان لا ميديسين صعيبه، وهو الامر كذلك. لا بروميير اني كتكون صعيبه ونرجع لكم لهادو باش ندير معاه باراليل فقط. كتكون صعيبه والعدد كبير كيترشح الالاف، ومن بعد كياخذوا واحد النسبه المئويه اللي كيتامبوزي، لان واخا جبتي المعدل الا جبتي المعدل صغير ما ياخذوكش. بحال ماراطون كناخذوا المجموعه الاولى والاول الثاني الثالث، ولا الاول كنقولوا هذا هو الاول، والاخرين جراو كيعرفوا يجريو والى اخره وعندهم واحد القدره على الجري، ولكن ماشي هو الاول. نفس الشيء في الطب كاين واحد الكوطا كيقولوا راه ها هو العدد اللي غينجح، وبالتالي هذا العدد هادو الاخرين اللي نجحوا جابوا لا موين ما ينجحوا شيء. هذا هو اللي كاين هنا. ليكسبرتيز هنا الدبلومات هادو كيشابهوا الى حد ما في هادوك، ولكن الاختلاف اللي كاين هو ان الدبلومات كاين دبلومات ديال الدوله كتنظم الدوله الامتحانات سنويا، وانت كتكون جاي من الباك كدير دبلوم دو كونتابيليتي دو جيستيون، ولا غادير لي زاني بريباراتوار كدير ليكول بريباراتوار بوندون 3 ans باش توجد راسك. كيوجدوك في هذاك لي زيبروف اللي خصك توجد وغنوريوهم لكم هذاك لي زيبروف، وبالتالي كتوجد راسك. وكثير من الناس كيقول لك صعيب ما تمشيش وكذا والى اخره. والسؤال المطروح علاش ما تكونش مثلا انت في الطب في باس ما تكونش من ديك 10%؟ علاش ما تكونش صحيح ان العمل كيكون صعيب، صحيح غيكون عندك دي كومبيتونس وجدتيهم من الثانوي وانت كتوجد لداكشي من الثانوي. اللي كيفكر في الطب يجبد من الثانوي، وانه قبل ما يدخل في السنه ديال الباس كيكون مثلا فيزيك والشيمي والمات ديال البروميير اني ديال لا ميديسين كيكون قراه وفهمو ودرسو وفي العطله وعطى فيزيك شيمي والمات. هادو مهمين يحيدهم عليه. منين كيحيدهم عليه انه ماشي ما يقراش هادو في غيقراهم، ولكن كيكون كيفهمهم. لي ستاتيستيك ابليكي لا سونتي كيكون منهم ماشي شي حاجه صعيبه. فيزيك شيمي ولا استطاع يدير شويه في
في الاناتومي يشوف شويه ويستعد ويكون ديك الساعه فيزيك شيمي والمات حيدوا عليه وتمكن فيه ومن من ليسيني بطبيعه الحال يوجد راسو ومن بعد يستمر في العمل بطبيعه الحال كيكون توجيه العائله في هذا الميدان لان الولد كيكون شاب وهادي ما يكونش عنده هذه الفكره بانه بحال كتمشي للحرب بلا بروميير. نفس الشيء في الدبلومات اللي كاينين دبلوم de comptabilité de gestion au DSCG au diplôme d'expertise comptable. انه كاين مجموعه ديال لي زيبروف انت خاصك تقرا. علاش كنقول لكم انه ممكن تنجح فيهم؟ لان كاين ناس ما خدامين وكاين اللي غيقول لي خدامين عندهم ليكسبيريونس وكيساعدهم وكيشوفوا لا كونتابيليتي كيشوفوا لا فيسكاليتي كيشوفوا هذه بالتالي كيفهموا اكثر. هذا صحيح ولكن الا عندك الاراده انك مثلا راك في فتره فيه كتقرا نشوفوهم باش نهضروا اكثر على الموضوع. مثلا كيف كتشوفوا فيما يخص هذا الدبلومات نمشيو بريزونطاسيون جينيرال ديال l'enseignement supérieur de la recherche gouvernement français هذا لو سيت ديالو بريزونطاسيون جينيرال. Il y a trois diplômes structurent aujourd'hui la filière d'expertise comptable. Le diplôme de comptabilité de gestion, DCG, diplôme supérieur de comptabilité de gestion, DSCG, et diplôme d'expertise comptable. Confère le grade de licence, l'équivalent de la licence. Voilà l'article il a akhiri. شحال كيعطيك 180 crédits. Européen crédit son système. Dès lors que le candidat a obtenu une note au moins égale à 10 sur 20. Chaque épreuve concernée. نفس الشيء في الدي سي جي كيوريك شنو خصك دير. Au diplôme de d'expertise comptable permet d'accéder à la profession d'expert comptable. Après, bien sûr, كدير واحد ستاج داخل مع l'expert comptable. وكيف كتشوفوا les diplômes de comptabilité et de gestion est composé de 13 unités d'enseignement. Chacune correspondant à une épreuve est dotée d'un coefficient 1, dont un stage d'une durée minimum de 8 semaines donnant lieu à un rapport et un soutenance. Un autre diplôme de comptabilité et gestion qui est l'équivalent de licence, ولكن كيف قلت لكم c'est la voie royale vers l'expertise comptable. كاين دي ستاد دبلوم دي اس سي جي ومن بعد كتمشي الا عندك الاراده ممكن الا جبرتي فين دير تجرب راسك ونجحت ولو بشي حاجه قليله د الفلوس ولو باطل باش تاخذ تجربه. دخل وتقرا وميم طون واخا واحد مره في السيمانه واخا هادي ولا جبرتي دي فورماسيون ولا المهم شوف اي وسيله والو كاع غير قرا والفيديوهات واستعان وقرا غاتوصل فهاد الدبلوم تحصل عليه. ما فيهش شي حاجه لان غير دي تكنيك وبطبيعه الحال لو دغوا فيسكال الى اخره لو كود جينيرال دي زامبو ديال فرنسا. وكاين مساله غتشوفوهم المواد اللي غتقراو. كاين في لو ديبلوم دو كونتابيليتي دو جيستيون دي سي جي فيه 12 épreuves. شكون هما فوندامونتو؟ انا فوندامونتو او droit de société et des groupes des affaires, droit social, droit fiscal, économie contemporaine, finance d'entreprise, management, système d'information et de gestion, comptabilité l'oula qui fait rire l'introduction et l'akhira, dit comptabilité approfondie, contrôle de gestion, anglais des affaires. 12 عندهم نفس هذه وتوجد ومن بعد زائد واحد épreuve orale. هنا كاين واحد épreuve écrite facultative de langue vivante étrangère au choix du candidat allemand, espagnol, italien. واخا هادي فاكولتاتيف. اللي مهمين هو لي 13. كاين 12 كيف قلت لكم droit de société, de groupement des affaires, droit social, droit fiscal, économie contemporaine, finance, entreprise, management, système d'information et de gestion, comptabilité, contrôle du هادو كاملين اللي كيخدم راه ماشي دي ماتيماتيك اكسبيرت ولا فيزيك ابروفوندي ولا كذا. هادي اي واحد كيخدم ممكن يفهمو.
بطبيعه الحال كاين ناس مختلفين، كاين اللي دغيا غيفهم كونتابيليتي بروفوندور، يقرا ويدير وهذه يجي له مزيان، ولكن بحكم الثقافه العامه هنا كيلعب الدور الاخبار وقراءه ديزارتيكل في الجرائد، وخاصه ديزارتيكل سبيسياليزي. على سبيل المثال الا كنتي في المغرب وبغيتي دير اكسبير كونتاب، وجد من راسك من دابا تقرا ليكونوميست، لا في ايكونوميك، اكتواليتي ايكونوميك، كلش ما يتعلق بالايكونومي غتبقى تقراو. منين كتجبر شي حاجه ما فهمتيهاش جوجل ودخل في يوتيوب وشوف شنو كيقول، شنو كاسكو سي كان بوسيبل لو ريفوني، كاسكو سي هادي، كاسكو سي دروا دو سوسيتي، قرا الارتيكل وبشويه وفيغ مزور كترو وكتسمع الاخبار وكتفهم وكتكون عندك بحال واحد طابلو دبور قدامك كتشوف فيه كتفهمو. كل ما زدتي في الثقافه، كل ما زدتي في الفهمه، كل ما زدتي في هادي، ومع الكتب والقرايه والى اخره غتوصل. بطبيعه الحال هنا كيقول لنا موداليتي دورغانيزاسيون دو دي سي جي، ما كيهمناش هذا. بطبيعه الحال كاين هنا في فرنسا اللي كيدير ليكول بريباراتوار بوندون 3 زون، كيوجدوهم مزيان باش يشدوا هاد الدبلوم بطبيعه الحال كاين اللي غيجي من سكون نابيل لي زيكيفالونس، كيجي من عن طريق ماشي بالضروره هاد لو سيركوي، هاد لو كورسوس، ولكن كيجي من جامعه، كيجي من ليسونس، ولكن كاين دي ليسونس بيان بريسيز، وخصك الدوسي ديالك يتقبل فيما يخص يعني هادي، وتدوز الامتحان كيكون مقبول، وتدوز الامتحان وتنجح فيهم وتجيب النقاط وما تجيبش نوت اليميناتوار. واللي مزيان في هذا الشيء وغنشوفوه وفي غوا مزيور بطبيعه الحال راه سي لامبروفيزاسيون. هذا الشيء اللي كندير لكم ماشي بريباراسيون بيان فيسلي من جميع الجوانب. وبطبيعه الحال مجموعه من المدارس سواء بريفي سواء بوبليك كتوجد، سواء دي زيكول بريباراتور كي قلت لكم ولا دي زيكول بريفي اللي كيوجدوا وكيبريباريو الناس، سواء دون دي زيتابليسمون بوبليك بريفي ليسي يونيفرسيتي كنام انتيك ايكول الى اخره. كل شيء هاد الناس كيوجدوا باش دير هاد الدبلوم، والدبلوم كيدار كديكلاري الوزاره كتقول لك ها فين يدار، وانت تشوف لي زيبروف يكون وجدتيهم وتنجح فيهم. هنا الدبلوم سيبيريور دو كونتابيليتي دو جيستيون، هذا كيدار ماشي العكس ديال الاخر 3 سنين بالقرايه، هذا كيدار في عامين. كتوجد راسك عاود كتكون بريباريتيف، سواء عندك ماستر من حقك دوز وكيعطيوك دي ديسبونس غنهضروا عليهم من بعد. هنا الدبلوم est composé de 7 unités d'enseignement et chacune correspondant à une épreuve dont un stage d'une durée minimum de 16 semaines donnant lieu à un mémoire et un soutenance. بحال لو كان الاول توجور il y a un mémoire et un soutenance، لان غيشوفوك واش فهمتي واش ولا غير كتحفظ ولا هذا. اذا اللي مهم في هذا تكون عندك كيف قلت لك مثقف بما في الكلمه من معنى في هذا الدومين ديال ليكونوميكي فينونسيير، وتسمع الاذاعات جماعه في اي حاجه كيتعلق بهذا. كتسمع لا بورس لي زاكسيون لي زوبليغاسيون، اسمع راه غينفعك في لو دروا فيسكال. اي حاجه كتهتم بها وكتكتب، وإلا جبرتي شي حاجه ما فهمتيهاش جوجل غوشيرش اكتب، يكون عندك واحد الموضوع مكتوب، واحد الدفتر كبير كتكتب فيه وهذه، ودير فيه تسنديها اون بليزيور باج، وكل حاجه فين كتكتبها وتوجد راسك، وكل ماتيير بوحدها. هنا 5 épreuves écrites: gestion juridique, fiscale et sociale, finance, management et contrôle de gestion, comptabilité et audit, management des systèmes d'information. 2 épreuves orales: anglais des affaires et mémoire. كتوجد ميموار ديال السوتونونس قدامهم، وما تخافش منه ولا شي حاجه ولا هادي، راه ما كاين والو. كتوجد راسك واللي كيهم تكون عندك القدره دير ان اكسبوزير وتهضر وتكون غولاكس. ولكن كيفاش غتكون غولاكس؟ راه ما تكونش غولاكس الا انت ما وجدتيش، وما تقولش بانه غنكون بارفي. ديرها في راسك، ما تكونش مازال كتقرا، ولكن هما كيقدروا، ولكن تكون اي سؤال وكتفهم وكيحسوا بك ان انت ما حافظش، يكون ان بيروكي، ولكن كتيغيزون تي اناليز في كاين لا لوجيك في لو ريزونمون ديالك، كاين كل شيء. هذا الشيء كيجعلك
كتنجح، ولكن مرة أخرى الإرادة، لا فولونتي، خاصك تستعد. ومن بعد هاد لا بريباراسيون ديال هاد الشيء كاين بطبيعة الحال دي بريباراسيون aux épreuves se font dans des lycées publics ou privés en lien avec SFA إلى آخره. كلشي هادي dans des établissements au Conservatoire national des arts et des métiers pour l'antique, c'est un institut dans les universités par exemple par biais de formation débauchant sur la délivrance des diplômes. Comme exemple غدير الماستر، شديتي لا ليسونس اون جيستيون كتدخل في الماستر، ملي كدير الماستر كونتابيليتي كونترول دو جيستيون. هاد الدبلوم هذا لي سيليكتيف. اذا انت شنو خصك دير من ليسونس دو جيستيون؟ تكون عندك الا كنتي فيك الجامعه احسن، ما تجيش من جهه اخرى، ولكن الا ما كنتيش تما تجيب ان بون دوسي. ان بون دوسي سي كوا؟ سي دي بون نوت. ان بون دوسي سي دي بون نوت. إلا عندك دو بون نوت بطبيعة الحال فيما يخص البكالوريا لو باركورسوب كذا، كاين لي زابريسياسيون دو الأستاذ، كاين هادي كاين هادي حتى أنا، ولكن سيرتو في هادو ماشي بحال البكالوريا. هنا لي نوت كيبار غيهضروا في الموضوع ديالك. إذا خصك لي نوت باش تحصل على لي زيسبونس اللي كيعطيو الماستر باش تدخل في الدبلوم ديال دي اس سي جي. وبالتالي ملي تحصل هادي يبقاو لك بارفوا كالكو ديسبونس، يبقى كالكو ماتيير بغيت نقول لك كالكو زينيتي، وبالتالي كدير فيهم وكتوجدهم وكتنجح. بطبيعة الحال إلا وجدتي راسك في واحد لينيتي دونسينيومون متمكن فيها، مثلا برونون ان اكزومبل كونتابيليتي ابروفوندي، كتجبر راسك انت ان كراك، شتي راسك بانه شاك فوا كتشوف شي اكزيرسيس كذا كديرو، كتجيب فيه النقط مزيان، ماشي بالضروري النقط غير مع راسك. اذا هذاك واخا عندك فيه ديسبونس، واخا عطاوها لك، واخا عطاو لك ديك الديسبونس، انا عطيتكم غير اكزومبل كونتابيليتي، ولكن الا شي حاجه شي ماتيير اخرى ما ديرش فيه ديسبونس. علاش ما ديرش فيه ديسبونس؟ واخا انت عندك الحق ما دوزش فيها الامتحان، عطاوها لك انت دوز فيها الامتحان لان تجيروا هاد المغامره، ولكن كاع الناس اللي متمكن من شي ماده وعارفين راسهم لان عارف راسو وشاف راسو بان اي اكزرسيس في لا كونتابيليتي ولا في لو دروا فيسكال متمكن في لو دروا فيسكال وعنده ديسبونس لا يديرو. دونك كيف قلت لكم هاد لو ديبلوم دو كونتابيليتي دو جيستيون و لو دي اس سي جي سون اكسيس فيا بروسيدور دو فاليداسيون. منين كديرهم الى اخره كدير لا فاليداسيون الى اخره. هادي سي دي فورماليتي جيريديك اللي ما نهضرش عليهم اللي كيهمني انا. ومن بعد ديبلوم ديكسبيرتيز كونتابل اون فوا عندك هاد لو ديبلوم لا فير ليكسبيرتيز كونتابل. كاين ايبروف نيميرو 1 ريغلومونتاسيون بروفيسيونيل ديونتولوجي دو l'expert comptable et de commissaire au compte écrit sous forme de question. انا كيهتموا اكثر لا ديونتولوجي ويعرفوك بان فهمتي، زعما ماشي يبقاو يطرحوا عليك الاسئله التكنيك، واش كتعرف دير ان كونت، واش على امورتيسمون لي طرابون فان ديكزارسيس ماشان تريك. لا ديونتولوجي كيشوفوك واش انت قادر تستوعب هذا الميتير وتفهمو وراك متمكن منه، ماشي لي تكنيك صافي راه عارفين بانه متمكن منه. ايبروف ثانيه ريفيزيون ليغال اي كونتراكتويال دو كونت. يعطيوك هنا لا ريفيزيون ليغال اي كونتراكتويال دو كونت، غتشوف واش عندك القدره على لا ريفيزيون ليغال اي كونتراكتويال دو كونت. ومن بعد ميموار ريداكسيون سو فورم دو سوتونونس، وهذه معروفه كدير ان سيجي كتختارو وما تكونش جينيرال، غيكون تحاول دير شي حاجه اللي مازال ما هضروش عليها الناس ولا يكون هضروا عليه ولكن انت تشوفو من واحد الزاويه اخرى وتظهر ليهم بانك انت متفوق وكتفهم ايكوتي في دي بروبوزيسيون وفاهم ومتمكن من هاد الماده. وبطبيعه الحال كاين موداليتي دورغانيزاسيون الى اخره. هنا ليكيفالونس اي ديسبونس، هذا دي ديسك كاين ديسبونس دي بروف كاينين على حساب لي ديبلوم. مثلا كاين لي ديسبونس في لو ديبلوم دو كونتابيليتي اي دو جيستيون، كاين لي ديبلوم اللي كيعطيو لك ديسبونس لي ديسبونس في الدبلوم ديرهاش هادي ما ديرهاش. بحال مثلا هنا في دي اس سي جي كاين لي زوط ديبلوم كي اوفر دروا ديسبونس اون بارتي دي زيبروف، غير اون بارتي ماشي لا توتاليتي، لاغريغاسيون ديكونومي دي جيستيون.
quelques rares diplômes de master, notamment en sciences de management, et les rares diplômes d'école de commerce et de gestion. La plupart des dispenses ne visent que les diplômes obtenus jusqu'à 2017 du moins inclus. هنا وكاين لا ريفورم ديال 2008 اللي كتعطيك مجموعه اللي يمكن يحصلوا على لي ديسبونس بحال الماستر ديال الكونتابيليتي كونترول اوديت. هذاك عندهم مجموعه ديال لي ديسبون وعلى حساب الجامعات وعلى حساب فين كلشي. هادشي داروا له الطريقه ديالو، ماشي تجيب من شي جامعه شي ديبلوم كيشبه ولا في السميه كيشبه. لا كاين ان ليست بار لو مينيستير بيبليي في الجورنال اوفيسيال وكيقول لك ها اللي عندهم ها اللي ديسبونس ها هما. على سبيل المثال كيف قلت لكم نشوفوا هاد لا ليست إديكاسيون غوفرنمون. هنا نرجعوا مرة أخرى كيف قلت لكم لي زيبروف ديال ايكونومي انتربريز دا كلشي راه هنا. وكتمشي كونتابيليتي ريلاسيون بروفيسيونيل كتشوف مجموعة من لي زيبروف اللي كدوز فيهم الامتحان، وكاين لي ديسبونس وعلى حساب شكون وفين قريتي واش لي بروف الاول واش الثاني واش الثالث الى اخره. وكيهضر هادشي كلشي موجود. هادو كلشي اللي كيعطيك لي زيبروف هما كيوريو لك. فهذا هو لي بروف 1 2 4 5 6 في الدي سي جي والنيميرو 5 في الدي اس. اذن الدي اس سي جي كيعطيو لك كيفاش دير des dispenses اللي sont publiés par officiellement في الجريدة الرسمية. كترجع ليهم وكتعرف واش انت ديسبونسي. وكيف قلت لكم حتى انا عندهم بي تي اس دي تي الى اخره. الماستر هو شكون فين الى اخره واش من مواد واش من نوع. ديما هي لا كونتابيليتي كونترول اوديت. بحال هنا ماستر مونسيون دو سبيسياليتي كونتابيليتي كونترول اوديت انيفرسيتي نانسي 12 ديسبونس لي زيبروف 1 2 3 واحد العدد كبير. وفي الدبلوم ديال سيبيريور دو كونتابيليتي جيستيون 2 3 5 6 الى اخره. هنا كل الجامعات يونيفرسيتي دو نونت يونيفرسيتي دورليون ديسبونس. راه ماشي بالضروره يكونوا كلشي على حساب ديك التكوين على حساب كذا الى اخره. اللي بغيت نقول لكم باش هذا هو المهم من كلشي هادشي ان هاد الدبلوم مهم جدا. هاد الدبلوم دو كونتابيليتي دو جيستيون انه يمكن تحصل عليه، ومنين تحصل عليه بالعمل غتوصل، ومنين كتحصل عليه دير الخدمه ديالك وتستمر كتبريباري لوطر سي فوزابل. واللي مهم ابري لا ريفورم ديال 2020 هذه خصك تعرفوها ان كان مثلا عندك نجحتي في واحد ديال واحد لينيتي دونسينيومون نجحتي فيها كتبقى لك الابد استنى ودير الثانيه ديال الثالثه ديال الرابعه ديال الخامسه الى اخره. ولكن دابا داروا انوت ريفورم ان هذا الشيء كيدوم 8 سنين. بعد 8 سنين كانك ما عندك والو اونلي فاستو لارض وزن نمسحوها ونرجعوا ازيرو ديال لو ديبار. اذا الناس باش يعرفوها وبالتالي انه باش يخدموا اكثر. وكنقول وكنكرر كاين الناس وراهم في العمل ونجحوا فقط لانه مثلا داروا بلوك مثلا كيهتم بتوسكي كونتابيليتي فيسكاليتي هو ناس صغير، ولكن كيقرا وكيدير وكيشارك وهذه في فيسبوك وكيدير البحث. ملي كيشوف الاسئله كيمشي يدير عليهم البحث كيفهموا في غامزيغ. داروا الدبلومات ديالهم وحصلوا على ليكسبير كونتابل من خلال يعني الدبلوم دو كونتابيليتي دي جيستيون ديالهم اللي سمح لهم يديروا الخدمه. ومن بعد الاخرين بداو غير بهاد لا بيرسيفيرونس وبالعمل وبالاراده حصلوا على دي اس سي جي وحصلوا على الدبلوم ديكسبورتيز كونتابل. كلشي ممكن فقط الاراده. علاش القبيل درت لكم باراليل افيك لا ميديسين دابا لا صعيبه بالفعل. كياخذ واحد العدد صغير على حساب الجامعات 10% 14% 15% على حسب فين سجلتي. كاين الجامعات اللي كتعتمد في باري نفسها اللي كتعتمد على الحفظ، كاين اللي كتعتمد على الانتيليجونس لو ريزونمون سا ديبون فين مشيتي. وانت غتقول بحث على هاد الجامعات ديال مثلا ديال الميديسين وتعرف
على حساب القدره ديالك. واش انت شي واحد اللي كيحفظ بزاف، واش انت لا. وفي الميديسين الكونساي اللي غنقول انه ملي تبغي تمشي للميديسين خاص لي ماتيير ان بو تكنيك كوم فيزيك والماتيماتيك توجدهم قبل ما تدخل البروميير اني، ولا توجد فيهم واحد 70%. يبقوا لك الاخرين تخدم وتخدم. نفس الشيء هاد الدبلومات ممكن تنجح، ما فيش نقاش الا عندك الاراده. وهاد الدبلومات ساهلين على لا ميديسين، وهاد الدبلومات فيهم العمل حتى هما صعبين، ولكن ممكن تنجح الا عندك الاراده. تسمع الاخبار ايكونوميك فينانسيير، لا كونتابيليتي، لا فيسكاليتي، وتشارك في لي فيسبوك، في لي ريزو، في اليوتيوب. كل ما جبرتي شي سؤال دير بحث عليه ودير لابونمون ديال لي سيت لا كونتابيليتي كذا وتهتم. وكل ما شتي شي حاجه تكون عندك لا كيوريوزيتي، واخا ماشي كتقراوها في لينيتي دونسينيومون في هاد الدبلومات، ولكن عنده العلاقه معاها. سير قراها، تفهم، غتجبر نقاط منها. عندهم علاقه مع لو ميتي، لان لو ميتي دو كونتابيليتي فيه لا كونتابيليتي، فيه لا فيسكاليتي، وفيه لا جيستيون، فيه لا بونك، علاقه مع لا بونك، فيه غاتريتي لي زانتيغي، تريتمون لي زانتيغي او نيفو فيسكال او نيفو كونتاب. اذا كل ما قريتي شي حاجه، لي زاكسيون، لي ديفيدوند، لي بار سوسيال، كل ما قريتي شي حاجه، كل ما فهمتيها، كل ما استوعبتيها، كل ما جالك سؤال عنده علاقه مع هذيك، كل ما فهمتيها شنو كيطلبوا منك، وكل ما كنتي احسن. وبطبيعه الحال الدروا كونطاب، دروا سوسيال ديال العمل الى اخره، كلشي هادشي لان عنده علاقه كذلك مع لا فيسكاليتي، لا كونتابيليتي، لا فيسكاليتي اوسي بيان سور. كلشي من ديتيرميني لو ريفوني نيتاصل. وديما كتهتم بالاخبار، وكتهتم بلي زافير اللي كاينين، ليكونومي، لا فينونس، كي سوا فينونس بيبليك، فينونس بريفي، كلشي تهتم كلشي غتنجح. تبارك الله عليكم، الله يعاونكم. الو، السلام عليكم. لاباس عليك؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ كلشي مهلا؟ اييه ما كاين حتى مشكل. اييه صافي. شويه نعيط عليك، انا نعيط عليك صافي. ما كاين حتى مشكل. لا ما كاين حتى مشكل. تبارك الله عليك. لا ما كاين حتى مشكل. تبارك الله عليك، تبارك الله. الله يعاون.